السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير وأحوالكم طيبة. عواشركم مبروكة وعيد مبارك سعيد مسبقا. نتمنى إن شاء الله يدخل عليكم بالخير والتيسير والهنا يا ربي. اليوم مع وصفة جديدة غادي نشارك معكم حلوى بالكوك أولا غريبة بالكوك، سميوها كيف بغيتو، بثلاثة المكونات فقط. ما فيها لا زيت لا زبدة لا دقيق لا خمارة، فيها ثلاثة المكونات أساسيين وكتجي رائعة جدا. حلوة الصراحة اللي كتستحق التجربة وكتحمر الوجه، كتجي معلكة وخطيرة في المذاق. بالنسبة للعشاق الكوك كتجي زوينة، كنتمنى انكم تجربوها وكنصحكم انكم تجربوها. والاهم من هذا انها كتوجد في اقل من 10 دقائق، كتكون واجده لضيوف الغفله او العيد، كذلك المناسبات. الا كانت عندكم شي مناسبه في الساعه خصكم شي حليوه اللي في الساعه كتوجد، فهذه راه كتوجد في الساعه وكتحمر الوجه وكتجي زوينه بزاف. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم الفيديو، وإلا عجبكم ما تنساوش تدعموه باللايك وبارطاج مع الاهل والاصدقاء وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. واللي مازال ما اشترك معنا فمرحبا به يشترك معنا. قناتكم كنتمنى ان شاء الله تزيد القدام، وبالدعم ديالكم ان شاء الله غادي تزيد. وبالنسبه للاخوات اللي كيسولوني انه ما كيوصلهمش الفيديو فاش كنحطو، فهذاك ما دايرينش تفعيل الجرس. فاللي بغات يوصلها الفيديو او لا يوصلها اشعار الفيديو انني حطيت الجديد، فتفعل الجرس باش يوصلها. وبسم الله على بركه الله نبداو الوصفه ديالنا. كيف ما كتشوفوا عندي هنا ثلاثه المكونات اساسيه فقط: 500 غرام ديال الكوك، 5 بيضات، وعندي 250 غرام ديال السكر الكلاصي. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو في هاد الحلوه. اول مرحله غادي نديروها هو غادي نفصلوا ابيض البيض على الاصفر. كنحاولوا ما امكن انها ما يطيح حتى شي حاجه من الصفر في البيض، لانه الا طاحت ما غاديش يطلع لنا موغانك. فكنفصلوا ابيض البيض كامل وكنحيدوا الاصفر. بالنسبه للبيض فكيكون درجه حراره المطبخ كنخرجوا واحد الساعه قبل باش من نخدموا به يساعدنا انه في الساعه كيطلع صافي. وغادي نجيب واحد الكاسرول اللي كنديروا فيها الماء كيغلى مزيان. بالنسبه لي انا هاد الكاسرول مع البول جاتني هي هذيك، فشوفوا على حسب الولاد تخدموا فيه. الا كان كبير غديروا واحد الطنجره تكون شويه كبيره. ماشي ضروري انه البول يقيس الماء، فقط كيكون من الفوق منه، لحنا حاجتنا بديك الحراره انها تطلع مع البيض وتعطي داك التفاعل ديالها. صافي هنا كتكون العافيه مجهده وحنا كنخدموا البيض مزيان حتى كيطلع كيف ما كتشوفوا. من بعد كنزيدوا سكر كلاصي شويه بشويه. عندي هنا 250 غرام ديال السكر كلاصي. غادي نخلي لكم مقادير في صندوق الوصف تترجعوا لها. بالنسبه لهاد الوصفه الاصليه اللي كيديروها اللي كناكلوها كنشريوها من مخابز او ناكلوها عند الناس، كتكون حلوه بزاف. كتكون فيها 400 غرام ديال السكر لانها كتجي حلوه. فانا كنقص الحلاوه درت لها فقط 250 غرام السكر في 500 غرام ديال الكوك، يعني نص كيلو ديال الكوك. وما شاء الله ما كتجيش حلوه نهائيا، كتجي هي هذيك اللي كناكلوها عند الناس او اللي كنشريوها من مخبزه كتكون حلوه بزاف. فالوصفه الاصليه راه كتكون فيها 400 غرام ديال السكر. وكيبقى لكم الاختيار، الا كنتو بغيتوها حلوه بزاف فديروا 400 غرام. بالنسبه لي انا دائما كندير 250 غرام وكتجيني هي هذيك في الحلاوه، ما كتجيش حلوه بزاف وكتجي زوينه. كنبقاو نخلطو مزيان حتى كنحسوا بالخليط انه عقاد. بدا كيعقد كيرجع بحال الشكل ديال الكراميل كيف ما كتشوفوا. وكنحيدوه من العافيه وحنا كنخلطو مزيان حتى كيبرد الخليط، لان هنا كيكون سخون بزاف. فكنخلطوه حتى كيبرد تماما. كيرجع عندنا الموغانك داير بحال الكراميل، يعني كيولي كيتلصق. هنا غادي نزيدو 2 معالق ديال الزيت النباتيه. ومن بعد كنخلطو الخليط ديالنا، كنأكد عليها راه برد. من بعد كنزيدو الكوك شويه بشويه، 500 غرام ديال الكوك. بالنسبه الكوك فاختاروا النوعيه الجيده اللي كيكون ميدم، هذاك غادي يطلع لكم الحلوه زوينه. الا درتو الناشف فما غاديش تدخل لكم 500 غرام، ردوا معه البال لان داك اللي ناشف كيشرب بزاف. غادي تجي الحلوه قاصحه. فإلا كان ما لقيتوش الكوك الجيد النوعيه الجيده فدرتو داك الناشف، ردوا معه البال. الخليط خصو يبقى شويه مطلوق، ما كيجيش ناشف. كيف ما كتشوفوا كنخدموه باليد مزيان حتى كيتخلط لنا الموغانغ مع البيض مع الكوك مزيان. كيرجع لنا واحد الخليط اللي كيكون متجانس. فانا هنا عندي الكوك النوعيه الجيده، يعني كيكون ميدم ما كيشربش.
صافي وكنخلطوا الخليط مزيان حتى نحصلوا على واحد الخليط اللي كيكون ميدم، يعني ما كيكونش ناشف. الا كان ناشف انا كنأكد عليها ونعاودها، الا كان ناشف او الا كان عندكم الكوك ناشف ما ديروش نص كيلو، ديروا نقصوا واحد 50 غرام. هانتوما كتشوفوا يعني خصها تكون الحلوى رطبه باش من طيب تبقى لداخل هكاك معلكه ورطبه. صافي هذه هي الحلوى ديالنا راه ساهله وصدقوني راه كتجي زوينه بزاف وتقدروا توجدوها في اخر لحظه، ما فيها لا تمرر لا حتى شي حاجه وكتجي زعما زوينه. يعني اللي كلاها راه يسولكم عليها كتجي خطيره، خصوصا لعشاق الكوك يعني غتعجبهم بزاف. هنا كنجيبوا شي بوق بحال هذا عادي اللي كيكون موجود في كل بيت، ويمكن لكم انكم ديروا الجيب الحلواني اولا داك البوش اللي كنخرجوا به الكريمه. انا عندي الراس ديالو صغير يعني ما تجيش تجيني الحلوه زوينه، خاص يكون داك الراس كبير، فدرت هاد البوق هذا. كنخرجوا الحلوه ديالنا بهاد الطريقه عاديه، طريقه عشوائيه. هي اصلا فاش كتباع في المحلات اولا في المخابز كتكون الشكل ديالها عشوائي، يعني ما كتكونش مقاده. انا راه كنقادها واحد شويه، اما هي راه كتكون عشوائيه. صافي وكنزينوها هنا باش ما بغيتو نتوما. انا زينتها هنا بالكرز معسل. يمكن لكم ديروا فواكه معسله اولا الفواكه المرقده ديك اللي كتكون بالالوان، كيبقى لكم الاختيار، يعني داكشي اللي موجود عندكم نتوما واللي حبيتو. فاذا كانت شي مناسبه فهكا بهاد الكرز كتجي زوينه، كيجي الشكل ديالها زوين هكا في بلاطو. وبالنسبه للاعياد فممكن انكم ديروا غير الفواكه المعسله حتى هي راه كتجي زوينه. صافي كنبقاو نخرجوا هكا كنستمروا حتى نكملوا الكميه اللي عندنا. هاد الكميه اللي عطيتكم نص كيلو ديال الكوك عطاتني 35 حبه، لانني انا درتهم شويه كبار. فكيبقى لكم الاختيار، بغيتو ديروهم كبار بغيتو ديروهم صغار، هذا كيبقى الاختيار ديالكم. انا كنديرهم شويه كبار لانه ما كيتنفخوش ما فيهمش الخماره، فما كيتضاعفش الحجم ديالهم، كيبقاو غير هكاك. وفيش كيكونوا كبار هكا كيكونوا زوينين، يعني كيكون الشكل ديالهم زوين، وحتى ملي كتستفوهم هكا في بلاطو مع الحلويات كتجي زوينه. الكميه عطاتني 35 حبه، ما شاء الله راه كميه معقوله. بالنسبه للفران فكنسخنوا على 180 درجه، ومن بعد الا كان فران ديال الضو كنديروا الطاوه في الوسط، يعني ما كنديروها لا الفوق لا لتحت، كنديروها في الوسط وكنخليوها حتى كتحمر 3 دقائق ماكسيم، يعني ما كندوزو لهاش 3 دقائق. يعني كنحضيوها وكنشوفوها غير كتاخد داك اللون الذهبي، هي راه في الساعه كتلهب اولا في الساعه كتاخد اللون. كنشوفوها خدات داك اللون الذهبي، صافي كنخرجوها لان ما فيها حتى شي حاجه خصها طيب. البيض راه طايب، طيبناه على حمى مريم كيكون طايب. فقط كنخليوها تاخذ غير داك اللون من الفوق وكتشمع، صافي كنخرجوها. وبالنسبه الفران ديال الغاز فغادي تسخنوه مزيان وغادي ديروا العافيه فوق منها وتنقصوا لها وتحضيوها 3 دقائق ولا ما واصلاش، صافي وكتخرجوها. يعني ما كتاخذش الوقت في الفران نهائيا، الا خليتوها مده طويله غادي تيبس من الفوق وغادي تحجر، ضروري خصكم تخليوها واحد المده اللي قصيره. 3 دقائق ما توصلوهاش كاع، انا خليتها 2 دقائق. صافي كنكمل هكا. وهذه هي الحلوه ديالنا، كتجي رائعه جدا، خطيره في المذاق، والداخل كتبقى رطبه. الا ما دوزتوهاش طياب راه كتبقى لداخل معلكه وكتجي زوينه بزاف. نتمنى انكم تجربوها، وشكرا لكم على المتابعه، ونتلاقاو ان شاء الله فيديوهات قادمه. عواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد للجميع وعلى الامه الاسلاميه، وشكرا لكم على الدعم ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.